السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. راكم في هذا الفيديو كاع لاباس عليكم. اليوم لا وصفه لا طياب لا والو، جبت لكم هادو قلت فكركم كاش حاجة ولادكم يشوفوها ولا بنتك ولا انت اللي عندك يفوت الباك، اللي ماشيين يجوزوا شهادة البكالوريا، كلهم ربي يسهل لكم، ربي يوفقكم، ربي يسر لكم الامور ان شاء الله. sujet ات يجوكم ملاح ويكونوا في متناول الجميع ان شاء الله، والله يفرحكم كامل ونسمعوا زاروته في كل بيت، ولا لا يحرم حتى واحد من هذيك الفرحة ان شاء الله يا رب العالمين. هنا بعض النصائح لاصحاب البكالوريا، بحكم اني جوزت البكالوريا، يعني ما تكونيش stressée، رقدي اليوم بكري، هذه هي، ما تكونيش stressée بزاف. هي اللي كاتبها ربي، هي اللي كاتبها ربي تلحقيها، c'est bon ça y est. هذا هو كما قال لك اليوم موعود اتى، وان شاء الله ربي كاع ما يضيعش حتى تعب اي واحد، وهذه هي ربي. وهنايا غادي نبدا معكم. الحاجة الاولى هذه Casio، هذه calculatrice تاعها، parce que هي شرطه scientifique عندها سبحتها تاني، قلت باش نديها معايا ان شاء الله يا رب العالمين. بحكم انه الفترة حنايا يمشيو الصباح ويضلوا كاع النهار، يعني من 12 ل 3 غادي يبقاو في المؤسسة. شريت لها هادو، هادي la trousse خاصها تكون شفافة باش ما يضلوش يديرونجيو فيهم، ما يبقاوش منا منا منا، هاكم عارفين حنايا كي يبقاو يتفلسفوا. تاني هاد la carte تاعها، شريت لها هاد ال pochette تاعها، شريت لها تاني هذا باش ديرة كيما porte-monnaie، باش ما تضلش دايرة porte-monnaie تاعها ويبان بلي غير دراهمها ما غاديش تخرب فيه. شوفوا هنايا هذا porte-poche وجاي فيه هذا الاخر يجي كابد مليح والله مخير. انا من بعد نديرها في المنظمة ان شاء الله يا رب العالمين، نديره للصرف، عجبني. وثاني هنايا هذه convocation، ها هي هذه، انا راني دارت لها زوج، درت لها فوتوكوبي والثالثة راها عندي ça y est، en cas تنساها ولا لا قدر الله ما يكون عندها réserve. هذه هي. ثاني هنا واش تسحقها؟ تسحقها هادو هما اللي لازم. هذه والله عملية البنات، تكوني مديبلاسيه ولا اي حاجة ديريها هنا تبان لي، لا في بحر تكوني دايرة écran تاعك ولا اي حاجة خفيفة. شوف هي كيما حتى الكوعه تاع l'auto ولا، شوف جاي فيها هذا الاخر ترتفد normal، عملية ما شاء الله، وجاية متينة، جاية متينة الله يبارك. هنا كاين هكا قلم الرصاص، كاين مدور، effaceur، منقاله، كوس، مسطاره، هنايا agrafeuse باش ما تضليش تقولي لهم درت زعما زيد كي تزيدي الوراقي باش ما تضليش تطلبي عليهم. هنا منجاره، ميمحه، ستيلويات تدي بزيادة، هما ثلاثة en cas تحتاج هي ولا يحتاج كاش واحد ولا ما عرفناش تمت في سبيل الله. وهذا باش في هذا في الوقت الاجابة صح باش تحدد كيما هكا. هذا الاخضر دايرته بهذا اللي جاوبت عليهم، وهذا خاطرش دائما الاجابة تبداي بالاسئلة، تقراي ال sujet تجاوبي على الاسئلة اللي راكي عارفتهم، ومن بعد تروحي اللي تقعدي متعافره معاهم. دائما هذا حدي به هذاك اللي فهمتيه، الاخضر كما قال لك راه الامان، وهذا ال rose اللي مازالوا ان شاء الله يا رب العالمين. وتحدد الكلمات اللي من هما على حساب ال sujet تاعهم كما هاك. شريت لها تاني هاد الحلوة باش تديها معاها، ماشي كاع تديها معاها، يعني يامات تقسم على دوك الايامات. مكسرات تاني نسيناهم في l'auto، قلت لها جيبهم لي، تبان لي مشى ما ولاش. كنت شريت لها تاني البنات هاد المكمل الغذائي، شريته ملي كان يفوت ولدي، والله كل مرة نقول نوريه لكم وننساه. هادو هما واش تسحقا، اي ورقة الوسخ ولا ورقة الاجابة من عندهم، هذه هي اللي تستعمل فيهم دروك. وتاني نقول لكم توكلوا على ربي والدعاء، دائما الدعاء. شوف انا بنتي هي دي في راه كاتبه الدعاء تاعها، الواحد يسلم امره لله واللي داره. وكي تخرجوا ما تقعدوش في الاجابات، انا درتها انا درتها، اللي حطيته ça y est ما غاديش تعاود تولي، خاطرش غادي كي تقعد تحوس على الاجابة ça y est تما تكومبليكسا ومازال ما باقي لك مواد ومازال باقي لك نهارات واحد اخرين. ما تحوش على الاجابة، طوي هذيك الصفحة. السلام عليكم. هذيك المادة كملت معاها، ça y est قلعت من الحساب، السلام عليكم. عاود خمم في المادة اللي جايه. ما تبقايش تحوسوا على الاجابات. هذه اللي نقولها، ما طيحي ال moral تاعك ما والو، خاطش كل واحد وكيفاش. والدعاء سبحانه، دعاء واحد يدعي ربي، ودعاء تاع الوالدين تاني راه مستجاب، والدعاء الغريب تاني راه مستجاب. ندعو لبعضياتنا، انا ندعي لبنتي وندعي ونقولها الله لا يحرم حتى واحد من هذه الفرحه، وانتم تاني لكم بالمثل، وانتم تاني ادعوا لي لوليداتكم ولولادي، ربي يحفظكم وربي يجازيكم. كما هاي بنتي هنايا واش راها كاتبه: اللهم اجعل لي عملي خالصا. هاي هذه هاي: اللهم اجعل لي عملي خالصا لوجهك الكريم، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، اصلح لي شأني كله، ذكرني يا الله إن نسيت، وقربني إليك إذا ابتعدت، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري، أستغفر الله العظيم، اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا رب الحمد لله. هذا الأذكار ثاني تساعد وتيسر، وكما قال لك تحلل العقدة من اللسان واحد الاخر. وثاني ما تتعاندوش مع اي بنت ولا اي ولد، ما تتعاندوش مع هذوك اللي يعسوا، ما تحوس عليه، mais هو راه يجي يوقف عليك، نتايا ما تبقاش تخيسيك على واقف لي عند راسي، علاش راه منا، علاش راه منا. خليه، لا بغا يوقف يقعد لك تا فوق الاخر، خليه، ما تحوسوش عليهم، لاخاطش كاين واحد والله ما كل واحد وكيفاش، يعني هما ما يأدوا في المسؤولية تاعهم، بصح كاين اللي بالغ بزاف. والله c'est vrai، مع انه دروك مع الاقصاءات والقوانين اللي هم دايرينها، اي واحد يخاف باش يقصي روحه ولا يوصل روحه للمحال. والحمد لله انا جيت باش نذكر، فذكر انما الذكرى تنفع المؤمنين. هذا هو اللي قديت نقوله لاخواتاتي وخوتي وقديت نذكر به. حتى انا راني مسخيسيه والله العظيم، ما قديتش نزيد نهضر اكثر منها، بصح بغيت ندير معكم هذا الفيديو. كانت بنتي قالت لي ديريه معاهم، شاركيهم، وان شاء الله يوصلكم في الوقت المناسب وما يطوليش باش ينطلق، ما لاخاطرش انا ما كنتش دايرة باش نشري هادو البنات، والله ما كنتش دايره، هي ما بغاتش ماشي انايا، حتى من بعد اقتنعت وشريناهم. انا دروك شريتهم، وصلت للدار درت العشاء ونجي جيت صورت لكم. ما بقى لي غير نقول لكم البنات نتلاقوا في فيديو واحد اخر، وان شاء الله ان شاء الله نسمعوا الافراح في كل بيت والزغاريت في كل بيت والنجاح لكل الطلبة ان شاء الله في جميع المستويات ان شاء الله يا رب العالمين. اللهم وفقهم واحفظهم وذكرهم ان شاء الله، وانصر اخواننا في غزة يا رب العالمين. ونقول لكم مع السلامه، نتلاقوا في فيديو واحد اخر ان شاء الله. سلام.